الله يلا خير. ام نصري. نعم. وينه العريس؟ المعازيم عم بيستنوا. لك تقبريني، يمكن بيستحي يفوت بين النسوان. بيستحي؟ ايه هيك قال. يلا رح قلهم المعازيم يمشوا. يا مو الله يرضى عليك، يلا فوت لعند عروستك. لك يلا خلصني شبك، روح يلا يلا يلا. ايوه. ولا لا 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 لا. يا مو شبك، ليش هيك مكومين اللحف على الارض؟ وين اللحف؟ هدول. لك لا هدول مو اللحف، هي عروستك لك ابني، بس هي ما شاء الله مربربه. روح لك روح خلصني. ولا لا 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 لا، ما تاخذيني عمي والله ما شفتك. هاي العشاء محطوطة على الترابيزة، بدك شي يا مو؟ يسلموا ايديكي يا مو، يسلموا ايديكي، ادعي لي. أهلين بنت عمي، أهلين، نورتي بيتك ومطرحك. ما شاء الله ما شاء الله، تسلمي لي. يا هيك العرايس يا بلا. تقبري قلبي، ليش عم تبكي؟ والله لا اسعدك وهنيكي. بس بقى فردوس حرقتي لي قلبي. ليكون عم يجعك شيء احكيها. لكن شو بكي؟ ليش عم تبكي؟ يا الله. جوعانة. جوعانة؟ ايه خسى الجوع. يا أرض احفظي ما عليكي، بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي يا رب. بسم الله بسم الله ما شاء الله، شو هالسفرة. يلا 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 يلا، ان شاء الله صحة. عمهلك عمهلك بنت عمي، إذا جوعانة بروح بجيب لك مجدرة. ليش عندكم مجدرة؟ ايه رح اقوم اجيب لك صحن. لا جيب لي الطنجرة فرد مرة. طنجرة؟ فرد مرة. مبروك يا مو تقبرني. الله يبارك فيكي يا مو. مبروك سهري مبروك. الله يبارك فيكي حماتي. لفوت اطمن على بنتي. لا لا ما في داعي، عمهل عمهل لسه عم تتعشى. يا مو؟ نعم يا مو. وين طنجرة المجدرة؟ ليك هاك على الكبك مثل ما هي. يو شو هاد لك امي؟ تعال هون وحلوة تفوتها هيك، واقف لاسكب لك اياها بشي صحن. صحن؟ ايه. لا يا مو ما في داعي، ما بتعرفي شي لسه.